فوتي حضري للحمام. بحب المي دافية، ميلة للسخنة. وحطي لي شوي من ال sea salts موجودين حد ال baignoire جوا. انت بتعرفي شو يعني sea salts صح؟ sea salts؟ لا اكيد بعرف شو sea salts. okay مش مشكلة. طيب بخصوص الاتوليه بدك انطرك وننزل سوا ولا بسبقك؟ انا مش نازلة على الاتوليه اليوم. طيب خلص ما رح اعذبك، باخذ العنوان من ال driver وبنزل لحالي. لكن انت مش رح تشتغلي معي بالاتوليه، انت رح تساعديني هون بالبيت. وطبعا باسل ال priority تبعك، يعني شو ما بده يعوز بدك تكوني حده، تشوفي شو طلباته بالاول. احكي مع رحاب بكل التفاصيل، معاشك او اي شيء تاني بدك اياه. خبريها انه صرت ال personal assistant تبعي. مبروك.